تبع اللي يبكيك، ما تبعش اللي يضحكك. ديما تبع اللي يقولك فلان هديه هذه، لا عندك تصنت ليه وما تصنتش ليه، غادي يضحكك ديما. والصديق امتى كيكون صديق؟ ملي ما يبقى عندك والو تشوف واش كاين، لا من الراجل لا من المراة. الراجل اذا مصاحب معك وشتي ما بقى عندك والو وبقى معاك، هذاك راه صديق، وتلقاه كيمشي يجيب باش يردك كما كنتي، الا كاع ما عندك شيء كيعاونك. ان اخاك الحق من كان معك ومن يضر نفسه لينفعك. وحتى من المراة تقدر تكون من الزوج، المراة اللي كتكون مع المصلحة ملي يكون عندك معاك، النهار اللي ما يكونش عندك ما تعقلش عليك. اذا ما جايش عندك، جاية شنو كتملك. بينما المراة الصالحة والام المثالية هي اللي كتكون معك. ايوب عليه السلام مرته اسمها رحمه، ملي كان عنده المال وكان عنده نبي وعنده المال، ملي ما بقى عنده والو بقات معاه بوحدها، مشى كل شيء، يئس منه الجليس والانيس، وبقات كتجي عنده تارمه لواحد المزبله، ولات كتجيب ليه الماكلة وكان لا ياكل حتى يستحلفها. حلفي بالله واش هادشي حلال ولا حرام. مرة ابليس لقى عطاها الشعر ديال، قال لي بيع لي الضفره ديالك، ملي عطاتها ليه عطاها الماكل، مشى وقال لي الطعام الشهي ديال من؟ قالت لي واحد السيد راه قال لي هذاك عدو الله، اذا رد الله علي صحتي لاجلدنك 100 صوت. وفهم اللي رد عليه الله الصحة ديالو، سيدي ربي قال له وخذ بيدك ضغطا فاضرب به ولا تحنث إن وجدناه صابرا نعم العبد انه اواب. قال لي هذه المراة كفاتك ما يمكنش تضربها، خذ واحد الشطيطيبه فيها 100 وديرها بحال هكا، هيب عليها باش تبر، لان.